الصحة اختي، اصلا انا خدمت بالزيادة. كي تجي رايحة l'école قولي لي نعمر لك في sachet ديهم معاك. مسكينة، حسبها صح راني حنبيعهولها. تعجبني كي جاية ليا ذي الطفلة. شو كي قاعدة قرشتهم بال fraise. انا البارح كاع ما شفتش ال fraise في الكاس تاعي. راها عجبهم ال flan تاعك وقالوا لك هاكي 300,000 صنعيهن غدوة ان شاء الله، ارسلي لنا مع سارة. 500,000 وين راحت؟ كنت حاطه لهنا، راني عاقل بلي كنت حاطه في ذا الجيب. زعما تكون داتها عايشه؟ عايشه وانا خدعتك، صح راني مستعرف، بصح كي يسرق الصرف ما تخدعينيش في الصحه. 500,000 complet. A few moments later. بابا، ما تقوليش راك تحوس على الدراهم تاعك اللي كنت دايرهم في ال veste هنايا. نقول لك شت اللي سرقهم انايا؟ اباك شكون؟ خديجة. كانت تدخل كل يوم تقول لي: يا سارة قعدي في الباب عسي لي بابا كي يجي جاي. قولي لي. انا كنت نعسلها، ما كانش على بالي باللي تسرق، حسب لي كاش ما يدير. نعسلها، دات لك 500,000، كل يوم تدخل تسرق. نقول لها انا كشتها، قلت لها: يا خديجة يهديك ربي خديجة، رجعي الدراهم نشوف بابا يضحك. قالت لي: لا لا، روحي شربيهم الذهب، خليني مع بابا. بابا شوف، ما تقولهمش باللي قلت لك انايا. بطل حرامس، روحي عيطي لاختك قولها قالك بابا نستحقك، روحي. لالياتك ترسل لهم ب2 ملايين، ب3 ملايين. بنتي انايا دا 500,000 مسكينه باه تجهز روحها. قلت لها علاه؟ وقيلا تحوس تضربها عبدقه، وقيلا تحاوزت عبدقه. ذاك الفم تبلعوا خيطوا ما نسمعش تهدر.